على الهيئة العليا. صغار حكموا عليهم 3 شهور. 3 شهور، واحد 5 شهور. اي هاي نعرف شنو ولا 17 سنة يعطوا 3 شهور. هبطت 7 طالع شيء، هبطت نهار باش ياخذ. 17 سنة يعطوا 3 شهور، واول مرة وهرب مع الذل طيحوه. باش تعطيه بيه بها مرة اخرى. رغم قلنا لهم راهو الجمعة هذه باش واحد عازله وزرت دفاع. عليه يا خيتي، عليه حكموهم صغار هكا، عليه؟ اللي عملته، اللي نجمت باش نعمل عملت. عليه اول مرة يعطوا؟ رغم ما قريتش المحضر ورفعت عليه وحاولت اني باش نقدم، لكن هذاك هي. يعني معناها تو نهائي معناتها. 3 شهور، خاطر باش تستينفي تو يلزمك 10 ايام في اجل استئناف، وما تم استئناف وما كذا، كانوا في 3 شهور. باش يتحسب له مريض certificat باش يرجع يقرا. يا سيدي، السلام عليكم. يا سي سبسي، علاش طيح في قدرك؟ ما كنت رايد قاعد شادد دويرتك، علاش طيح في قدرك وتحب تمزبل لروحك؟ شباب صغير مازال يقرا دخل فيه في الحبس، mineur دخل فيه في الحبس، تحشمش على روحك؟ الشباب اللي قاد الثورة واللي تعرض للكرتوش واللي شم الغاز واللي استشهد، كي يخرج يطالب حقه وباش يحفظ الثورة من أمثالك اللي جايين اليوم باش تنصبونا بعد ال RCD حزب المبادرة بتاع سي كمال مرجان، تجي تدخلوا الحبس. شباب الثورة مش باش يسكت يا سي السبسي، خاطرك راك vous êtes un vieux jeu et un vieux tout court. احنا الشباب ماناش باش نسكتولك يا سيدي ولا باش نسكتو. سي كمال مرجان مشى ل RCD وجا مرجان ولا المبادرة، هاو باش نتفاهموا. الشباب في الليسيات كلها تخرج مظاهرات، الشباب في المعاهد والكليات تخرج مظاهرات. إذا ما يخرجوش اللي تشدوا الكل نقلبوا البلاد.